السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معانا في فيديو جديد على قناتنا قناة موكا تشانل. إن شاء الله بإذن الله تعالى في الفيديو بتاعنا النهاردة جايبين مع بعض مشكلة بتقابل ناس كتيرة جدا، وللأسف ناس كتير ما بتعرفش تحلها وبتفتكر إن هي عندها مشكلة في الفلاشة بتاعتها، لكن الموضوع بيكون أبسط من كده بكتير. الموضوع ببساطة هو ان انا لو معايا فلاشة زي كده جيت احطها في الجهاز واشغلها والفلاشة ما قرتش. في ناس كتير بتفتكر ان الفلاشة بتكون باظت، بس باوامر بسيطة جدا نقدر نتأكد اذا كانت الفلاشة فعلا بايظة ولا المشكلة بس في تغيير الاسم بتاع الدرايفر. على العموم من خلال الفيديو بتاعنا النهاردة هنشوف هنحل المشكلة دي مع بعض ازاي ان شاء الله. بس كالعادة في بداية الفيديو بطلب منكم دايما ان انتوا تدعمونا على قناتنا من خلال ان انتوا تعملوا لايك للفيديو وتعملوا سبسكرايب عندنا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الفلاشة هنبدأ ان احنا نركبها في اليو اس بي، وتعالوا نشوف ايه اللي هيحصل بالظبط لما بنركب الفلاشة. بصوا كده ايه اللي بيحصل. الفلاشة اهي موجودة، بس لما بنيجي نبص عليها ما بنلاقيهاش ظاهرة بالشكل ده. طبعا هتلاقي فيديوهات كتيرة جدا جدا على النت بتقولك ان احنا لو غيرنا الحرف دوت اللي هو الدرايفر نفسه، خليناه بدل ما يبقى اتش يبقى كي. هوري لحضراتكم الطريقه دي، الطريقه الاولى واللي معظم الناس بتعملها، لكنها ممكن ما تبقاش فعاله بشكل تام. ازاي؟ تعالوا نشوف. هنبدا ان احنا نروح على فيديو، هنروح على فيو او على كمبيوتر، ومن كمبيوتر فوق كده هنلاقي فيه اختيار اسمه مانج. اختيار اسمه مانج بنجيبه من كمبيوتر. هنضغط على مانج وهنستنى شويه، هيفتح لنا القائمه دي. نبدا ان احنا نروح على ديسك مانجمنت، ونبدا ندخل على ديسك مانجمنت. هيبدا يجيب لنا كل الديسك درايفرز اللي موجوده على اللابتوب او على الجهاز عندي. يعني لو ملاحظين السي والاي والاف والاتش وكل حاجه موجوده عندنا، لكن هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان الاتش اللي هو عباره عن اليو اس بي فلاش او الفلاشه بتاعتنا اهو في مشكله. طيب اول اختيار بنعمله ايه عشان نحاول نحل المشكله دي؟ وناس كتيره جدا هتلاقوا بتقول كده على الانترنت. هي عن طريق ان انا باجي ادوس كليك يمين هنا واطلع عند اختيار اسمه تشينج درايفر ليتر اند باسز. وهي من خلال الاختيار ده ان انا هغير الاسم، بدل مثلا ما هيبقى اتش هخليه اي اسم تاني. بعمله ازاي؟ باجي من هنا اضغط على كلمه تشينج، بضغط على تشينج، ومن تشينج هنا هنلاحظ ان في هنا مكتوب اتش، فانا هغيرها واخليها اي حرف تاني. اخليها كي، اخليها جي، اخليها اي حرف، وليكن جي مثلا. هدوس اوكي. هيقول لي انت متاكد ان انت عاوز تغير الحرف او الباص بتاع الدرايفر ده؟ هقول له ايوه مظبوط، اعمل كده. لو احنا لاحظنا هنلاقيه على طول اتغير اهو، بقى اسمه ايه؟ بقى اسمه جي. طب يلا بينا كده، تعالوا نجرب ونشوف هل كده الفلاشه المشكله اتحلت ولا لا. بصوا كده، ايه ده؟ اليو اس بي درايفر لسه بقى اسمه جي، بس برضه لسه مش عايز يشتغل. شكله غريب جدا. لما بنيجي نضغط عليه دبل كليك كده، بصوا بيظهر لي ايه؟ بيظهر لي الجي او الدرايفر ده از نوت اكسسبل. ناس كتيره جدا لما بيجوا يشوفوا الرساله ديت بيفتكروا ان الفلاشه بتاعتنا خلاص باظت، يلا بقى نرمي الفلاشه ديت ونروح نجيب فلاشه تانية. لكن الموضوع ابسط من كده بكتير جدا. في طريقه بسيطه وسهله قوي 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 نقدر ان احنا نحل بيها المشكله بتاعه الفلاشه، ونقدر ان احنا نحل القصه دي ازاي. تعالوا نشوف مع بعض. يبقى الموضوع بسيط قوي. باجي هنا على الديسكتوب، ومن الديسكتوب لو كان الويندوز بتاعي 10 فهاجي هنا تحت اضغط على السيرش بار هنا، وببدا ان انا اكتب كوماند بروموت سي او ام. بمجرد ما انا بس بكتب سي او بتظهر لي فوق على طول اهي الكوماند بروموت. ببدا ان انا اجي اعمل كليك يمين عندها واضغط ران از ادمنستريتور، وبعد كده بضغط يس، وبعد كده بتبدا تظهر لي الشاشه اللي لونها اسود دي. ببدا هنا اكتب ايه؟ ببدا اكتب بقى تشيك ديسك. انا عاوز دلوقتي الجهاز يبدا ان هو يعمل تشيك للفلاشه بتاعتي ويصلح اي مشكله موجوده فيها. فباجي هنا اضغط، والمشكله دي مضمونه 100%. يعني المشكله دي حلها مضمون 100%، وهنشوفها مع بعض دلوقتي. تعالوا نبصوا كده مع بعض. هنكتب تشيك ديسك سي اتش كي دي اس كي اهو، تشيك ديسك. بعد كده بضغط مسطره، بعد كده بضغط سلاش، بعد كده بضغط حرف الاف، بعد كده باخد مسطره تاني، وبعد كده بحط البارتيشن اللي الفلاشه بتاعتي متسميه باسمه. فاحنا لو احنا مركزين من شويه كده كان الفلاشه بتاعتنا غيرنا الاسم بتاعها سميناها جي، فاحنا هنكتب هنا بقى جي كابيتال بقى زي ما احنا عاملين، وبعد كده نعمل نقطتين فوق بعض كده. انا بقول للجهاز ايه؟ بقول له لو سمحت اعمل لي تشيك للديسك اللي اسمه جي، لو في اي مشكله حلها لي وخلي الفلاشه تشتغل. بعد كده بدوس انتر.
بعد كده بيجي لي الحاله اللي انتوا شايفينها دي، بيبدا ان هو يعمل بالنسبه للديسك يبدا ان هو يعمل له تشيك، ويبدا يقول لي بقى ايه المشاكل اللي كانت موجوده فيه، ويبدا يحلها لي. بياخد وقت بسيط كده، وبعد كده بيقول لي خلاص مفيش مشكله. بيقول لي اهو ان الديسك التوتال سبيس بتاعته كذا، فيها اندكس، فيها سيكتور، فيها كل حاجه، ويبدا يحل لي المشكله بتاعتي. خلاص بعد كده بيقول لي سي ويندوز سيستم 32. كده المشكله اتحلت. هنقفل بقى الشاشه السوداء دي، ونبدا نروح مع بعض كده نفتح ماي كمبيوتر تاني او زيس بي سي. بصوا معايا كده ايه اللي حصل. لقينا هنا الفلاشه خلاص فتحت من جديد، واتحلت الحمد لله المشكله بتاعتنا. ونقدر كمان نتاكد ان الفلاشه شغاله اهو. نضغط عليها تفتح الفلاشه، هي مفيش فيها اي مشكله خالص. فتحت الفلاشه، ما عندناش اي مشكله، والكونتنت اللي فيها كله ظهر اهو. ونقدر نعمل بروبرتيز كمان تظهر الفلاشه، ونشوف السبيس بتاعتها قد ايه، وكل حاجه شغاله بعد ما كان ده كله غير متاح ان احنا نقدر ان احنا نعمله. يبقى اذا الطريقه الاولى اللي هي الطريقه اللي بنغير فيها الاسم او الحرف بتاع الدرايفر، ودي ساعات بمجرد ما بنعملها المشكله بتتحل. لكن في بعض الفلاشات حتى لما غيرنا الاسم ما اتحلتش المشكله. الفلاشه هي الحمد لله بدات تقرا تاني وقرت تاني واتحلت المشكله عن طريق الكوماند بروموت. بس خلاص، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان احنا دايما بنحاول نقدم لكم محتوى كويس عندنا في القناه، ونحاول نساعدكم دايما في الحاجات اللي احنا بنشوفها بتقابلنا على طول. وكالعاده في نهايه الفيديو بطلب منكم دايما ان انتم تدعمونا على قناتنا من خلال ان انتم تعملوا لايك للفيديو، وتعملوا سبسكرايب عندنا في القناه، وتفعلوا زي الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.